بسم الله. السلام عليكم، مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم 48 ولاية و210 ولاية. محمد عطايب عليك كيف تشوف هاني فوق فوق كنت غنمينا. شو الدجاج يكفي يكفي، شو الدجاج، شو القني شو القني شو القني. قدم هنا اسامة خويا، قدم خويا اللي ما كلاش فيديو يومي ما يجيش ياكل. لا انا خاطيني، انا مانيش ضامن لكم. شو ال cuisse تاع الداند كي داير، شوف ها جماعة انا بليس، ها خافوا الله، ها شوفوا هنا، شوفوا القنين شوفوا القنين شوفوا القنين، شوف الدجاج شوف الدجاج. ها جماعة شنو نقول لكم، مرحبا بكم. مورا رمضان رانا نبنوا في ال restaurant، عاودناها مورا رمضان ب 15 20 يوم الله اعلم، ما نخدموش، نخدموا في شوال العشرة الاواخر تاع شوال هكا. ومرحبا بكم وعيطونا، يبغي واحد يطيب خرفان، يطيب العروسات الوليمات، خرفان يطيب الدجاج 100 دجاجه 200 دجاجه 300 دجاجه نطيبوا له القنين، حفلات كاين. مرحبا بكم.